أدم الصلاة على الحبيب محمد وقبولها حتما بدون تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على الحبيب محمد. مولده صلى الله عليه وسلم. بيان مولد النبي المجتبى صلى عليه الله ما هب الصبا. وحملت آمنة الزهرية طوبى لها بأكمل البرية في رجب الفرد بدار وهب والدها وقيل بل في الشعب. وكان مولد النبي الهادي صلى عليه خالق العباد عام قدوم الفيل للأقوام بإثر 50 من الأيام في يوم الاثنين من الشهر الأغر في ثالث الشهر أو 12 أو ل8 من ربيع الأول موافقا نيسان عند الأول في عام جفظ من سن الإسكندر بطالع الجدي. وكان المشتري مع زحل في وسط السماء تقارنا بالعقرب الغراء. الإرهاصات. فغاضت المياه والنيران قد خمدت وانصدع الإيوان وخرس الملوك والأصنام تناكست فما لها قيام. وفاة والده صلى الله عليه وسلم. بيان موت والد المختار وكم له كان من الأضآر. ومات عبد الله وهو حمل وكم حوت من شرف هذيل. رضاعته وحضانته وشق صدره صلى الله عليه وسلم. لما غدت بنتهم السعدية من أمهات أشرف البرية وكم رأت له من الآيات حليمة منها درور الشاة. وشق صدر أكرم الأنام وهو ابن 2 عام و6 عام. وشق للبعث وللإسراء أيضا كما قد جاء في الأنباء. وكم حوت ثويبة من بركة لما غدت ضئرا له وبركة إذ حضنته ثم بعد الأم غدا كفيل الجد ثم العم. وخلفته أمه ابن 4 سنين والجد ابن ضعفها فعي. سفره صلى الله عليه وسلم إلى الشام. ثم إلى الشام مع العم ارتحل والعمر في 13 دخل. فرده خوفا من اليهود عليه أهل المكر والجحود. وعاد مع ميسرة للشام وهو من الرحمن في إكرام. تظله الأملاك في المسير حين اشتداد الحر في الهجير. زواجه صلى الله عليه وسلم من خديجة رضي الله عنها. وإذ إلى مكة عاد وافتتح 26 من العمر نكح. خديجة من بعد 40 مضت لها من عمرها سنين خير نساء الناس أجمعين. وقد أقامت معه 20 و4 ورزق البنين منها سوى أحدهم يقينا. وضعه صلى الله عليه وسلم للحجر الأسود. ثم ابن 35 حضر بناء بيت الله إذ بنى الحجر بيده الكريمة الزكية صلى عليه بارئ البرية.